les filles, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo. Les demandaوها مني بزاف, quoi que ce soit les commentaires تاع les vidéos de YouTube ou bien les messages personnels ou bien حتى un groupe تاع le Facebook اللي هي طريقتي اللي نستعملها رسم الحواجب تاعي. sachant que أنا في الحياة اليومية par exemple زعما نكون خارجة normal ولا تاع rapide ولا je trace pas حواجبي parce que déjà هما ils sont bien remplis يعني معمرين بزاف mais le jour où نكون maquillée bien maquillée les yeux كيما اليوم comme ceci genre لازم دير une petite touche تاع pour finaliser genre la partie supérieure تاع le visage. كاين اللي يشد ما يديروهش هادي chacun son goût كيما انا تاع كل يوم عرضه تاع كل يوم ولا خرجه تاع tous les jours ولا je le fais pas mais كي نكون دايره مكياج فريمون شارجي كيما هكا في العينين j'aimerais bien نسقمهم avec le crayon bien sûr ما نستعمل ni gel ni rien du tout avec le crayon et un crayon et une brosse bon ما نرسمهمش vraiment mais نعمر un peu هاد le vide par exemple كيما اللي راكم تشوفوه فيه هنايا ولا نسقم لا فورم تاع الحاجب هذا باسكو هذا جاي شويه طالع وهدايا جاي شويه مقوس مدور دونك واش لازم لكم ان crayon اللي ترسموا به لازم لكم مشطه كيما هذه لازم لكم enfin انا هاد لو كريون ماشي هاد لا كولور اللي نستعملها باسكو هذا سان مارون تري كلير دونك ما يجيش بزاف مع لا كولور تاع حواجبي ساشون كو هما كحوله بيتر في الكاميرا يبانو شاتان ولا مي سي فريمون كحوله مي يفو با تستعملوا ميم الا حواجبكم كحوله ما تستعملوش ان كريون فريمون كحل باسكو سا فا فير غراف سا فا فير ارتيفيسيال تولي شغل باينين بلي ماشي حواجبكم دونك vous prenez au moins un marron شويه فونسي بني شويه يعني حامق دونك انا هذه هي لا كولور تاع الكريون اللي نستعملها وهاد لو كريون هضرت لكم عليه ديجا في الفيديو تاعي واسمه ام كي اي شريته من الجزائر سي نيميرو 2 دونك فوالا دونك هاد لو كريون انا ما نستعملوش نستعمل جوست المشطه تاعو ولازم لكم ان انتي سيرن انا نستعمل هذا انتي سيرن نون ستيك شويه جاي شي لا تكستور تاعو شويه ثقيله دونك on va commencer tout de suite alors la première des choses اللي نديرها بون انا نكمل باردون نبدا نخدم حواجبي لتحت ومن بعد نرسم لا فورم من الفوق دونك واش ندير اتحكموا هاد لا بروس وتطلعوا شعركم كامل هكذا كوم سيسي فوالا ومن بعد تاخذوا لو كريون ديالكم وتطراسيو جوست لا فورم تاع الحاجب تاعكم voilà. Après, j'essaye de le remplir un petit peu comme ça. يعني نعمرو شوية بهاد الكريون. Après, واش ندير؟ نعاود ندير لو كونترير نحبط لي بوال تاع الحاجب تاعي ونرسم لا فورم تاع الحاجب تاعي من الفوق. فوالا. Après قلت لكم كوم هذا حاجبي جاي مقوس وهذا جاي un peu carré donc ندير شويه هكذا شويه با trop genre باش يبانوا لي كيف après je remplis encore un petit peu نعمر بالكريون ديالي شويه ماشي حاجه باسكو انا لو بوت تاعي سي ماشي نردهم فونسي ولا نبدلهم لا كولور مي سي جوست نعطي لهم اون فورم ومن بعد نحكم كوم سوسي ونمشط باش لو كريون يمشي un peu partout voilà سي جوست هنا نشوف بلي كان يخص عندي فراغ فوالا ابخي نمشط باش نمشي لا ماتيير فوالا دونك جو فير باغي للحاجب الدوزيام نمشط بلوتو باردون لا لوميير شويه نمشطهم vers le haut je trace la forme voilà نعمر un peu هاد le vide après نعاود ندير لا ميم شوز سي كو نحبط ونرسم لا فورم اللي من الفوق فوالا
ابخي نتوما الا حواجبكم فارغين بزاف نيزيتي با ديروا بزاف الكريون، ماشي كيما انا عندي حواجبي قويين، دونك نمشط كوم سوسي. هاد لابروس تعاونكم تري بيان باش تمشيو لا ماتيير، كوم سا ما ديروش لو كريون بارتو، ديروا جوست ان بتي بو و لا بروس تمشي لو برودوي. دونك فوالا. Où je trouve que le crayon il fait plus naturel que le gel hadak ou la autre matière تاع الحواجب. Alors pour finir باش كيما يقولوا نبرز مليح حواجبي والميك اب تاعي، هي دو بريفيرونس تكونوا مازال ما درتوش لو فون دو تان من الفوق في وجهكم ولا في جبهتكم بلوتو، مي سي با غراف كيما راني دايره سي با غراف. دونك نحكم هذا لو كونسيلر تاعي ولا لونتي سيرن و جو لو تراس من الفوق هكذا، ندير هنايا شويه وبيان سور هنايا كوم سا لتحت كيما وين درت لو كريون. نزيد ندير لا ميم شوز بور الحاجب الاخر، فوالا petit peu comme ça شويه. باردون على لا لوميير لي في اكسكوزي موا، فوالا شويه با ترو ماشي non plus. Après genre نمشي هذاك لونتيسيرن على حسب لا فورم تاع الحاجب تاعي كوم سا. Après la même chose pour en bas. إلا عندكم بانسو استعملوا بانسو، وإلا ترتاحوا بيديكم خدموا بيديكم، ماشي obligé avoir un pinceau. Voilà, donc نروح ندير la même chose pour ici. Comme ça. Ici. Voilà, en bas. Voilà. Après, là, quand vous touche fond de teint, vous prenez le fond de teint comme vous tapotez avec fond de teint poudre, avec un petit pinceau, des fond de teint, voilà. Donc voilà, je vais approcher un petit peu pour que vous le résultat. Après là, je t'oblige le crayon محجر في place spéciale, donc تقعد تمشطو bien sûr jusqu'à ce que vous voyez que le crayon راح un peu partout. Donc voilà. Voilà le deuxième. Donc vous avez vu au début هذا كان شويه مقوس حاجبي، donc juste avec le crayon عطيت له juste la même forme que le. Bon, je sais que peut-être راح يحقوني ميساج نيجاتيف لي enfin ماشي نيجاتيف حقيقه تاع علاش تلقطيت تلقط حرام سوسي سولا. دونك انا راح نفهمكم بتي تروك كو انا حواجبي مانيش ملقطتهم، حواجبي راني دارت لهم لهاد لا كريم تاع فيت ديكولورونت. هاد لا كريم فيها دو توب، فيها لو توب روز لو توب موف، مرسومه هنا ديغيغ توت لي زيكسبليكاسيون. تحطي شويه من الغوز وشويه من الموف هاد لو بتي ريسيبيون، لو ريسيبيون فوالا، تخلطيهم بيان، فو ميلونجي تري بيان، ومن بعد تغطيو بهم الشعر الزايد اللي راكو حابين تخبيوه. دونك كواك سو سوا تاع حواجبكم ولا تاع لي موستاش ولا تاع اي منطقه من الفيزاج فوالا، وتخلوها بوندون 5 مينوت. انا نخليها فريمون حتى 10 مينوت 10 دقائق باش تخرج مليح. وهاد لا كريم جايه شغل كيما لو بلون دور، يغطيو به الشعر هذاك الزائد، مي هادي الي بلو ناتورال. لو بلون دور يردهم فريمون صفوره، وحده كي تكون خمريه داك الشعر الصفر يبان بزاف، يبان ترو سي موش. هادي نو، هادي تردهم ترونسبارون، سي كريم ديكولورونت معناتها تنحي اللون الحقيقي تاع هذوك الشعيرات. دونك فوالا جيسبر هاد لانفورماسيون تكون عاونتكم. و لو برودوي هذا جو بونس كيلي ديسپونيبل في الجزائر، سي لا مارك فيت فوالا. دونك سيتي سا لا فيديو تاع اليوم، جيسبر تكون عجبتكم، تكون ان شاء الله تكون كانت خفيف ظريف. نقول لكم يعطيكم صحه على لي ميساج اللي راهم يلحقوني من عندكم. Vous êtes les meilleurs, vous m'encouragez trop. En fait, les messages تاعكم quoi que ce soit les positifs ou les négatifs, c'est ça qui me pousse à donner plus. Ou نقول لكم ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، تهلاو vous proches et les parents surtout, et à très bientôt. Au revoir.